السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وليدات الجواد وبنيتات الجواد، شحال هادي وحنا غابرين عليكم. اليوم رجعنا ان شاء الله، خوينا الساحة واحد شي شوية وحنا رجعنا ان شاء الله باذن الله بالصحة والعافية ان شاء الله، وباذن الله السميع العليم ان شاء الله. باذن الله عندنا واحد الليلة ان شاء الله مترأسينها الكحل ان شاء الله، ليلة ربانية توجدات، وهذه اللي هذا التوجد ديال الليلة ان شاء الله، التبييته ديال رجال الله باذن الله. الليلة اللي ما ضمينا عليها، ما كنا عالمين بها، توقفوا مالين الشغل، حنا مسلمين ليهم وطالبين تسليم. ها نتوما كتشوفوا، ها هو الشغل ديال رجال الله، ها هي القصريه ديال ولاد خليفة، ها الميدونات ديال الكحل، لاله ميمونة، سيدي ميمون، لاله عائشة السودانية، الحاجة مليكة، سيدي حمو، لاله ميرا، لاله العربية، والشريفه لاله مليكة، وهذه لاله مليكة العلوية. مساويين ماني البحر. الله يسقينا ويسقي كل واحد من النهر ديال سيدنا محمد ان شاء الله. وهذا ديال فوفو الدنبه ومالي الغابة، مسلمين ليهم وطالبين التسليم. هنايا مسائل ديال بالبوهالي ومازال غادي نقدوهم ان شاء الله، مازال ما كملنا ان شاء الله، مازال كلشي غادي يتكمل ان شاء الله باذن الله. ايوا والله يصيفط لنا العفو والمسلمين اجمعين، والله يعفو على الجميع. وهذا ديال البحراوه، وهذا المجمر ديال تاع المجمع. خلينا هنايا نسيناه مع كنبخو، مسلمين وطالبين التسليم، عاد تفكرت دابا عاد شفتو. وان شاء الله كنتمناو هاد الليلة هادي تدوز بخير وعلى خير باذن الله، ان شاء الله باذن الله. يا ربي يا فتاح يا رزاق، ان شاء الله يا ربي لا يجعلهم يعطفوا ويغيروا ويعرفوا ما يديروا. مالين الدجاج الله يجعلهم يطبعوا لنا في الغيبي. وهذه الحمامة ديال سيدي ديال ولاد خليفة، العيشة الخليفيه، الله يجعلها تعطف وتغير. وهذه راه ما كتذبحش، الناس اللي غادي يقولوا لي واش بغيتي تذبحي هذه الحمامة ولا واش بغيتي ديري، لا راه راها كترشم وكتطلق لها السراح. الله يطلق سراحنا وسراح المسلمين اجمعين. كيف ما قلت لكم الليلة اللي ما كناش ضاربين ليها حساب، توقفوا مالين الشغل وحنا مسلمين ليهم طالبين التسليم، ولا اله الا الله محمد رسول الله. والله يعفو على كل واحد، والله ياخذ حق كل واحد مظلوم، والله يفرج على كل واحد، والله ياخذ الحق في الناس الظالمة، الناس اللي ما تخاف الله، الناس اللي كتادي، الله ياخذ فيهم الحق بجهد الله والنبي رسول الله. وهاد الناس هادو وهاد رجال الله، الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق. واللي كيادي الله يجعل تبان فيه العلامة بجهد الله والنبي رسول الله ورجال الله واولياء الله الصالحين والناس اللي تخاف الله. وحنايا هادشي كنديروه حيت حنايا مرض، والله يعفو علينا، وهذا غا مرض والله يعفو علينا. واخا هكاك كنقولوا هاد الناس هادو خيرنا من الانس اللي كيادي، الانس اللي كيخرج في بنادم، الانس اللي ما كيبغيش الخير لخو المسلم، الانس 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 الانس. الجن ما غاديش يجيو ياديك الا ما صيفطوش خوك المسلم، الا ما صيفطوش بنو ادم. اما هما كيحنوا نهار كيوقفوا على مسائلهم كيقولوا بغينا مسائلنا صافي، وكيطلقوها عليك وكيفرجوها من بعد الله سبحانه وتعالى. والله يعفو علينا ويعفو على المسلمين. والمهم والناس اللي كدير الحاجة الخايبة الاولى اش كديري؟ صافي صافي صافي. والله ياخذ الحق، والله ياخذ الحق، والله ياخذ الحق في واحد الناس ظالمه. الله ياخذ الحق، والله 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 ياخذ الحق في الظالمين. والله يبين العلامه، والله يبين البرهان، ولا اله الا الله محمد رسول الله. ما كنشركوا بالله، لا اله الا الله محمد رسول الله. وهاد الناس هادو الناس اللي تخاف الله واللي كتعبد، ولا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. والله يجعل رجال الله يحنوا على وليداتهم ويعطفوا عليهم ويغيروا عليهم. والله يجعلهم يفكوا كل هو من هو واحل. والله يطبع علينا وليكم في الغيب ان شاء الله. والله يجعل هاد الليلة تدخل علينا بالصحة والتيسير والعافية ان شاء الله، وشي رزيق وتكبر الخبزة لينا وليكم والمسلمين اجمعين وكل من هو غادي يشوف هذا الفيديو. ولا اله الا الله محمد رسول الله. وهذا الحمل وهذا الحكاك، وراه الناس ولاد الجواد راه عارفين. مازال كنستعملوا هذا الطبوقه ديال الدوم، وهذا ضروري ومؤكد. هذه هي الليلة القناويه، واخا كيكون هاد الضياف وهاد الشيء هذا، هاد الزواقات وهذا، ولكن هادو هما قناوه. هذا هو الحال ديال الحق ديال الصح، والحال اللي خلاوه الناس ديال شحال هادي. وهذا هو الحال ديال الجواد القحين، خليو الزواقات والبروتوكول اللي ولا الحال بال traiteur، اللي ولا الحال ديال الرباني بال traiteur. لا اله الا الله، لا اله الا الله. والله يكبر الخبزة، والله يفك الواحلين، والله يفك الواحلين. وكل من هو مريض في صحته الله يفتح عليه، والله يشافيه ويشافي أمة سيدنا محمد يا ربي يا كريم. كما واقفين هاد العلامات، الله يوقف علاماتكم وعلامات عائلاتكم واللي عزيز عليكم، والله يهدم ظلامكم، والله ياخذ الحق. وحسبنا الله ونعم الوكيل في الناس اللي كتادي، الناس اللي ما كتخافش الله، الناس اللي كتسحر العباد الله باش تاديها، الناس اللي المحساده المغياره. الله ياخذ الحق فيها، الله ياخذ الحق فيها، والله يفاجيها على ولاد رجال الله والناس اللي قلبهم زوين وكيبغيو الخير للناس. الله يوقف معاهم دنيا واخره، والله يجعل رجال الله الوليدات رجال الله يسطب عليهم طبع ديال الخير في الغيب ان شاء الله يا ربي. والله يجعل الصالحين يكونوا واقفين ويجعلهم ركايز ان شاء الله بجهد الله والنبي رسول الله. والله ياخذ الحق في القوم الظالمين، ها مازال كنقولها، الله ياخذ الحق في القوم الظالمين. هذه التبيته ديال الجواد، واليوم غتكون ليلة اللي ما دميناش عليها توقفوا علينا ماليها. حنا مسلمين ليهم سيادي الكحل، مسلمين.